في موضوع اللي متعرض الياس المالكي، تحية لي منا on supporte. شنو رايك في داكشي اللي وقع ليه؟ المهم عطينا opinion ديالك، ما كرهتش نسمع. بالنسبة لي التضامن اخي فاروق ماشي photo profil ولا شي plan بحال هكا، فهمتي. انا كنتضامن مع الياس بكاع، زعما كاع راه عرفتي ال EP، راه تواصلت مع الدراري، كنت باغي ندوزها له لداخل بشي طريقه قبل كاع، قبل ما سمع حتى شي حد. الياس ال plan اللي طرا ليه، انا امازيغي، ملي سمعت الياس قال داك ال plan دخل من ودن وخرج من ودن، فهمتي. لانه راه ماشي انت اللي غتعطي القيمة الانتماء ولا الهوية ديالي ولا تحيدها لها، فهمتي. راه انا اللي غنعطيها قيمة وانا اللي غادي. بالنسبة لهذوك اللي دعاوه، هو الياس صراحة الله هو بحال الا غلط، لانه ما عندوش les limites وكيبقى يدوز هنا ويدوز لهيه، فهمتي. وكون كنا كاملين هكاك.